مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتم عم تشوفوا فيديو اليوم. فيديو اليوم مثل ما شايفين معي تحت بالعنوان vlog، ما بعرف شو رح سميه، تمام؟ بس الفكرة منه انه بعرف انه صار لي زمان غايب عن القناة، فحبيت نزل هذا ال vlog قبل رمضان وارجيكم التحضيرات اللي عم تصير قبل رمضان. بس قبل ما بلش الفيديو لا تنسوا تعطوني like، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. وهلا نبلش الفيديو. Make the ground shake. هلا بس بدي اعطيكم لمحة عن الغرفة اللي انا عم صور فيها. بدي اورجيكم الكركبة يلي انا بكون همها كتير وقت تيجي سلسلة رمضان وانا بكون ماني محضر لها. وهلا انا عم صور قبل رمضان بكم يوم، فبتعرفوا انه اكتر شي بياخد وقت هي السلسلة لرمضان. احضروا احضروا، شايفين هذا التخت؟ كنت هلا هو منكوت صح، بس انا هلا كنت عم صور لقطة صغيرة فاضطريت انكت التخت، تمام؟ اخذناها. وهون عندي هذا ال stand اللي انا عم صور فيه، وهذا الحرام كان لازم يكون فوق اخواته بس انا ما حطيته. و مثل ما بتعرفوا غدا الصلاة اللي دائما لازم نسجد فيه. على فكرة تصوير السكتشات مو مثل اللي انتو ببالكن، تصوير السكتشات كتير بياخد شغل. في عالم بتفكر انه تصوير السكتش هيك، لا، كتابة النص، اللبس، الاصوات، الحركات، كله كله هذا لازم يندرس قبل السكتش، بعدين بيجي مرحلة التصوير. ف okay، حاعطيكم لمحة هيك عن الغرفة كاملة قديش هي هلا بفوضى كبيرة. هاي هي الغرفة، شايفين؟ وعلى فكرة بتعرفوا انه هلا الوقت الساعة 2 بالليل عم يتم تصوير ال vlog مع تصوير السكتشات. بظن لهلا حاجة هيك، روحوا شوفوا الكواليس رح تطلع لكم بدون صوت طبعا مشان تتحمسوا للسكتشات. روحوا احضروهم وارجع لكم انا. يا فتاح يا عليم يا فتاح، 4 3، يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم. 4 3. ناولوني هالجوال لحتى احكي مع ابني. وين العقربة؟ لك ابني، لك ليش ما عم تردي؟ خير شو ليش عم تبكي؟ لك حل عني من هون، حل. okay حبايب القلب، هيك هلا احنا عم نصور السكتشات تبعات رمضان، وهي هلا شخصية الأم عم نصورها. كتير عم ياكل شغل معنا، بس ان شاء الله حتكون حلقات حلوة، وبتمنى انه تحضروها كاملة وتدعمونا. وهلا انا كمان راح اخلي معكم شوية كواليس، واذا انتم بتحبوا تشوفوا الكواليس الحلقات اللي عم تنزل بعد انتهاء الحلقات اكتبوا لي تحت بالتعليقات. اذا حبيتوا بحط لكم الكواليس باخر كل حلقة. خلونا هلا نكمل تصوير. والله العظيم شي بيهلك. يعني صارت الساعة 4، تمام، صارت الساعة 4 بالليل، وتقريبا صرت مصور 3 فيديوهات، ما عاد قدرت وقف على رجلي نوم. يعني هلكت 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 هلكت. بتمنى هذا التعب اللي هلأ أنا عم بشتغل فيه، بتمنى ما يروح على الفاضي. يعني بتمنى لما تنزل السلسلة برمضان بتمنى انكم تدعموها عندي، لانه حقا وصدقا كتير تعبت عليها وعم بتعب عليها. وبس بشوفكم بكرة. كتير انعست وفرطت، فحنسكر الكاميرا هلا وبشوفكم ان شاء الله بكرة. صباح الخير، كيفكم؟ فيقوني مشان نجيب قنينة الغاز. اجت قنينة الغاز، اللي ما بيعرف انه قنينة الغاز بسوريا على بطاقة ذكية في لها وقت لتجي، فاجت قنينة الغاز. هلا بدي اروح بدلها، رح تكونوا معي كمان بالمشوار، خلوكم. وهيك عم نبدي صباحنا ثاني يوم. جرة غاز اجت، فما نمت و4 ساعات، اجت قنينة الغاز فيقوني جيب قنينة الغاز وبس قوم بالبيت. بس حبايب القلب، لهون نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس، وبتمنى يكونوا عجبوكم التحضيرات اللي عم تتحضر لرمضان. نشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.